السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا من 58 ولاية، مرحبا بكم في قناتكم وصفحتكم ومحلكم أثاث ثقة. جيناكم بهذا البث المباشر مباشرة من showroom رقم 3 خوتنا كما راكم تشوفوا، وجبنا لكم le salon diamant خوتنا في عدة ألوان جميلة كما راكم تشوفوا. جبنا لكم le salon diamant في quatre couleurs بزاف شابين، حاجة ما شاء الله خوتي. قبل ما نبداو هذا البث المباشر ونبداو لكم في الشرح تاع le salon ديالنا، انا واش نقول لكم، abonnez معنا في la chaîne YouTube وفعلوا زر الجرس خوتنا، وتفاعلوا معنا ب les commentaires وال partage و les j'aime، partagez لنا هاد le live le maximum خوتي. كيما كنت نقول لكم le salon diamant راهو بقوة في محل اثاث ثقة. le salon خوتي بزاف بزاف شباب وصالون اصلي. هكذا خوتنا le salon راكم تشوفوا فيه هو صالون اصلي. حبيت نقول لكم فقط حاجة خوتنا، باللي le salon ديالنا راه مخدوم في ال six places كيما راكم تشوفوا خوتي، حاجة ما شاء الله. الخدمة تاعو toujours ب la matière première. دائما نقول لكم من ناحية le tissu فاخر خوتي، tissu في l'entêtage فاخر، ب le bois hêtre خوتنا la finition تاعو، و les pieds بال fer forgé حاجة بزاف solide. وايضا خوتي القاعدة تاعو D30 خوتي، ودرنا لكم هاد les jetés كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. الله يبارك خوتنا، شوفوا الله يبارك les accoudoirs تاعو. ها نبدا لكم les accoudoirs، شوفوا العرض خوتنا شحال شابين، شوفوا الله يبارك خدمة ما شاء الله متقونه ومتحوفه بزاف خوتي. نزيد نوري لكم هنا، شوفوا la finition ب le bois hêtre، حاجة ما شاء الله. même les socles تاعو خوتي، هاو ليكم les socles تاعو كامل en bois hêtre خوتي. شوفوا même هنا، شوفوا الله يبارك، شوفوا شوفوا خوتي الخدمة même في les côtés خوتنا راهو على شكل طويات خوتي كيما راكم تشوفوا، حاجة من النوع الرفيع. يعني صالون deux places تاعو بزاف هايلة وشابه. شوفوا الله يبارك خوتي، هاي ليكم toujours ب la matière première، القاعدة تاعو D30 وراه بالكمخه خوتي هنا كيما راكم تشوفوا، que ce soit في les jetés ولا هنا في القاعدة تاعو بالكمخه، حاجة ما شاء الله. هذه يا خوتي هذا من العائلة تاع le salon السلطان والسلطان plus اللي كنتو شفتوهم. هاو ليكم le salon diamant عاود ولا بالوان جميلة خوتنا، كاين الناس استفادوا منه، جميع واحد استفاد منه قال تبارك الله ما شاء الله. شوف ال trois places تاعو خوتنا، trois places تاعو واسعة ومشروحه خوتي كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله très bien finie، فيها نفس المواصفات خوتي. la carcasse خوتي en bois rouge، القاعدة D30، tissu في l'entêtage، la finition كامل en bois hêtre، و les pieds خوتنا في ال fer forgé كيما راكم تشوفوا، حاجة بزاف بزاف solide. درنا لكم في ال gold في الذهبي خوتنا، plus هاد la gaine راكم تشوفوا فيها كامل بال doré، خرجت بزاف متناسقه. يعني صالون من ناحية ال design، من ناحية les couleurs، من ناحية التصميم، صالون متناسق خوتي، صالون بزاف متناسق. بالنسبة لل une place تاعو نروحو نشوفوها، ها ليكم ال une place تاعو الله يبارك، une place تاعو بزاف شابه خوتي، فيها قاعدة هابطة. هاي ليكم ال une place تاعو فيها قاعدة هابطة كيما راكم تشوفوا الله يبارك. هاي ليكم كيف كيف les socles تاعها كامل en bois hêtre، les pieds في ال fer forgé كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. les accoudoirs تاعها خوتنا وهنا كيما راكم تشوفوا جاية نص قوس كيما راكم، قوس كيما نقولوا. ها شوفوا هنا sur le côté كيفاش، يعني القاعدة اللي تشد لكم ظهركم هنا راهي بالتكميشات، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. وفيها ايضا خوتنا كيما نقولوا حنا la finition تاع الخياطة. شوفوا الله يبارك la finition تاع الخياطة، la finition تاع الخياطة صدقوني ما تبانش la finition تاع الخياطة، tellement le salon est bien fini، الخياطة فيه ما تبانش الله يبارك. هذا هو le salon diamant خاوتنا اللي جبناه لكم في plusieurs couleurs، ان شاء الله يكون نال اعجابكم. ماذا بينا تكتبوا لنا تعليقاتكم، بارك الله فيكم على المتابعة. طلعوا لنا شوية les j'aime عفوا، طلعوا لنا شوية les j'aime وخوتي. باش نعلنوا لكم على السعر تاعو اللي بقى هو هو خاوتي. نزيدو نروحو نشوفوا les couleurs اللي راهم disponibles في هاد le salon خاوتي. هاو ليكم les couleurs اللي راهم disponibles. نبدا لكم بهاد ال beige، ال beige تاعو اللي خرجت تحفة ما شاء الله. ودوكا خاوتي نقدر نوري لكم la finition في الظهر تاعو. هاو ليكم الباج، شوفوا الله يبارك شحال شابه الباج تاعو، la couleur بزاف هايلة، la finition في الظهر هاي ليكم خاوتي باش نتفاهموا. شوفوا الله يبارك la finition تاع الظهر، يعني même الناس اللي ما عندهمش صور يغطي لهم على الظهر تاع le salon ولا نقول له ماشي مشكل، لانه la finition في الظهر تاعو بزاف بزاف متقونه كيما راكم تشوفوا. هاي ليكم même في ظهرو خاوتنا كامل boîte، يعني حاجة بزاف solide كيما راكم تشوفوا و très bien fini. ها ليكم la couleur beige تاعو اللي خرجت تحفة ما شاء الله. شوف الله يبارك خوتنا ذيك الكمخه في الباج هنا les détails فيها يبانوا، يعني لون ماشي غامق. درنا لكم هاد les jetés خوتنا كيما راكم تشوفوا بزاف هايلين. درنا لكم على شكل مربع ولا شكل دائري، شكل دائري بزاف شابه. شوفوا الله يبارك، هاي ليكم قوة ما شاء الله. نزيدو نحو les jetés خوتنا ونشوفوا الخدمة تاع الظهر تاعو. نحو les jetés ونشوفوا الخدمة تاع الظهر تاعو خوتنا، حاجة من نوع الرفيع، حاجة ما شاء الله، الله يبارك خوتي. هاي ليكم، هاي ليكم في الظهر تاعو شحال شابه. شوفوا الخدمة جاي style chesterfield مطبوع ب les boutons. شوفوا الله يبارك خوتي، هاي ليكم، هاي ليكم، شوفوا شوفوا الله يبارك. هنا complet خوتنا، حاجة ما شاء الله، حاجة كبيرة. même هنا الارض راهو كاين خوتنا. شوفوا هذا غير l'accoudoir، حب يقول كي تحط يديك راح تحطها à l'aise كيما راكم تشوفوا. هذه 3 places تاعو والظهر تاعها بلا les jetés باش يبان لكم مليح. même في ال une place نحي لكم ال jeté باش تشوفوا الظهر تاعو. هاو ليكم خوتنا كيما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله، الله يبارك، très bien fini. ال une place تاعو تحفة فخمة فخمة الله يبارك. وقلت لكم تتميز بقاعدة هابطة كيما راكم تشوفوا، يعني الانسان يريح فيها راح يحس بالراحة التامة ويسترخي كيما راكم تشوفوا. هذا بالنسبة لل une place وال trois places في la couleur beige. نزيدو ننتقلوا نديكوفريو couleur واحدة اخرى خوتنا. هاد la couleur افيدونا، كتبوا لنا في التعليقات وشنو هاد la couleur خوتي. انا بانت لي bleu، bleu pétrole خوتي، والله اعلم كاين اللي يشوفها gris، ولكن انا هذه بانت لي bleu، حاجة ما شاء الله. لانه خوتنا من ناحية ال tissu خوتي راهو cassé بال gris كيما راكم تشوفوا، ها cassé هنايا كيما راكم تشوفوا بال gris، حاجة ما شاء الله. كيف كيف tissu واحد، خدمة واحدة، اتقان واحد، والله يبارك خوتي. même 3 places تاعو شوف الله يبارك في هاد la couleur شحال جات شابه. ها ليكم حاجة ما شاء الله، الله يبارك. la finition كلش فيها متميزة. كيف كيف ال une place تاعو الله يبارك. ها ليكم الله يبارك ال une place تاعو. ماذا بينا ايضا تكتبوا لنا في التعليقات خوتنا واش من la couleur اللي عجبتكم. انا شخصيا عجبتني la couleur beige، عجبتني هاد la couleur خوتي. هاي ليكم عجبتني هاد la couleur. ماذا بينا نتوما ثاني تكتبوا لنا واش من ال couleur اللي عجبتكم. كاين هاد la couleur ثاني شابه بزاف خوتي. هاي ليكم هاد la couleur اللي خرجت ايضا تحفة ما شاء الله. ونزيدو نوري لكم couleur واحدة اخرى خوتي رايحة في ال marron. شوفوا الله يبارك شحال شابه. شوفوا même خوتي نعاود ننبهكم على la finition في الظهر. شوفوا الله يبارك راهي بالطويات خوتي، حاجة ما شاء الله. ال trois places تاعو هاي ليكم، خدمة واحدة بزاف بزاف هايلة خوتي كيما راكم تشوفوا. وال une place تاعو هاي ليكم في هاد la couleur شحال جات شابه، يعني خدمة من نوع الرفيع خوتي. هذا هو le salon diamant خوتنا، نتمنى يكون نال اعجابكم. السعر تاعو شحال راهو خوتي؟ راهو ب 17 مليون و800، 17 مليون و800 خوتنا le salon l'original. دائما نذكركم باللي ال copie تاعو راهو كاين في السوق، ردوا بالكم خوتنا. ال copie تاع هذا le salon راهو كاين. في السوق. نعاود نذكركم بالسعر 17 مليون و800 مع التوصيل كامل الولايات. يعني نتوما اذا عجبكم le salon خوتنا، ارقام راهي مثبتة في اول تعليق، الارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اتصلوا بنا على le salon وقولوا لنا واش من la couleur اللي عجبتكم. خوتي les prix ماشي fixes، هذه باش نديرو بين قوسين. le salon diamant عجبكم اتصلوا بنا وماشي مشكل خوتنا، نزيدو نتهلاو فيكم في السومه. نتوما خمو غير في la couleur و est-ce que الصالون عجبكم، اكتبوا لنا في التعليقات. بارك الله فيكم خوتنا، رانا نقراو التعليقات تاعكم. الناس اللي abonn اونا جدد نقول لهم مرحبا بكم في محلكم، محل اثاث ثقة اللي رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. le salon diamant راهو عاود ولا نظرا لطلبات الزبائن رانا عاودنا جبناه لهم خوتنا كيما راكم تشوفوها، وليكم في plusieurs couleurs شابين. وهذه هي خوتي، قلت لكم الصالون عجبكم، ارقام راهي مثبتة في اول تعليق، اتصلوا بنا خوتنا وباذن الله الصالون يلحقك حتى للدار وتخلصوا toujours في داركم. خوتي نزيد نذكركم بواحد النقطة اللي هي la garantie. اي حاجة خوتنا في اثاث ثقة par exemple صالون، اي حاجة خوتنا تخرج ب la garantie هكذا. هذا من جهه اخرى خوتنا، le salon كي يكون original ما راحش تخاف عليه، يعني ما تخافش عليه اذا يهبط ولا يتقطع ولا يتكسر خوتنا، لانه مخدوم ب la matière première كيما راكم تشوفوا هكذا. على ذيك دائما راني ننبه فيكم، ال copie تاعو راهو كاين، ولكن دوك نقول لكم ال copie تاعو كيفاش داير. ال copie تاعو ما فيش هذا الحطب خوتي، le bois hêtre هنايا وهاد les socles ما فيش، يجي هنا complet بال capitonné خوتي هكذا. وثاني الكمخه تاعو ما راحش تكون هكذا، القاعدة تاعو راح تكون D 30، راح تكون في ال D 25 خوتي. وخوتنا هذه هي، حاب يقول احذروا التقليد، نحن الاصل والباقي تقليد. خوتي نتمنى يكون نال اعجابكم le salon diamant، نتمنى يكونوا نالوا اعجابكم les couleurs. كل واحد يزيد يكتب لنا واش من la couleur اللي عجباتو هكذا خوتنا. ونعاود نذكركم بالسعر تاعو 17 مليون و800. خوتي المحتوى تاعنا كان le salon diamant، ولكن انا راح نزيد لكم معاه un bonus اللي هو الصالون marocain. عارف باللي بزاف ناس كتبوا لنا في التعليقات ورينا le salon marocain، هاو ليكم، ما نخليو في قلبكم خوتي، رانا هنا باش نورو لكم ونقربوا لكم الصورة le maximum. هاو ليكم le salon marocain، يعني صالون اصلي سميناه علاء الدين، يعني صالون مغربي بلمسه سورية مصنوع في الجزائر كيما راكم تشوفوا خوتنا. بزاف شباب، بزاف بزاف شباب. هذا حر، كي نقولوا حر واش معناتها؟ معناتها tissu هذا راكم تشوفوا فيه مغربي 100%. هاوليكم خوتي، هاوليكم هذا المتر تاعو تسوى 1,500,000. المتر تاعو قماش، نحكي على القماش، تسوى 1,500,000 خوتي. هاوليكم يعني حاجة ما شاء الله، حاجة فاخرة، حاجة الله يبارك. نزيدو نروح نشوفوا هاد la table de coin تاعو، شوفوا الله يبارك خوتي، شوفوا شوفوا شحال شابه هنا في ال coin، في ال coin تجي حاجة ما شاء الله. كيما هذه le salon هذا نقدروا نخدموا لكم sur commande خوتي، هذا تقدروا ديروها تقدروا ما ديروهاش كيما تحبوا نتوما. même الفرماجه هذه يا خوتي، شوفوا الله يبارك شحال شابه، حاجة ما شاء الله. même ال tissu هذا شباب، شوفوا كيفاش dégradation تاع les tissus. ها عليكم شتو خوتنا، ها عليكم حاجة ما شاء الله. والداخل هنا تقدروا تحطوا صوالحكم، par exemple بخور، اي حاجة خوتي، ديروا اضواء، فوانيس لداخل. شتو خوتنا حاجة من نوع الرافع كيما راكم تشوفوا. فيه مخايد على الظهر خوتي، ها ليكم مخايد كامل، حاجة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. صالون بزاف بزاف مريح هذا خوتنا. والحاجة اللي تميز le salon هي la sculpture بال 3D تاعو. ها ليكم هذه راكم تشوفوا فيها، هذه 3D خوتي، 3D. même الطابله اللي راكم تشوفوا فيها تحبوا تزيدوها تحبوا ما تزيدوهاش، يعني الامر يولي ليكم، الامر هذا يولي ليكم. طابله بزاف شابه. ودوك نقول لكم على الاسعار خوتي، دوك نقول لكم على الاسعار ما تقلقوش. ها ليكم les pieds تاعو، ها ليكم les pieds تاعو، ها ليكم les pieds تاعو بزاف شابين، حاجة ما شاء الله بالفيرساتشي. هنايا نقرب لكم الصورة. Allez نتمتعوا خاوتنا. وايضا في ال côté تاعو ثاني الخدمة تاعو ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. ها ليكم في ال côté تاعو، شوفوا الله يبارك، هذا مخدوم بال bois hêtre خاوتي، خدمة تاعو bois hêtre. شوفوا الله يبارك كيف كيف هنا خدمة ما شاء الله كيما راكم تشوفوا. La déco تاعو بال doré، حاجة ما شاء الله، حاجة من نوع الرفيع خاوتنا. نحي لكم ال jeté باش تشوفوا la finition تاع الظهر تاعو. ها ليكم قوة قوة قوه. ها ليكم شوفوا المخايد تاعو هذوما الصغار، les jetés صغار خاوتنا، هذوما شحال شابين. واحد ال tissu خاوتنا، واحد الملمس الله يبارك، الفخامة وفاخر فاخر فاخر بزاف. وايضا درنا لكم مع هاد les jetés كيف كيف، شوفوا الله يبارك خوتي، تناسق في الالوان، راهو بال doré وال marron، حاجة ما شاء الله. في le salon هذا كيف كيف ما راهوش وحده خوتي، راهو معاه هاد les deux tables de coin. ها ليكم، ها ليكم les deux tables de coin اللي راكم تشوفوا فيهم، قوة الله يبارك. ها ليكم فيه زوج. نولوا للسعر تاعو خوتي. Le salon تقدروا ما تدوش معاه la table، ماشي لازم. Les deux tables de coin كيف كيف ماشي لازم، هذوما ماشي لازم. بالنسبة للصالون كيفاش يتباع، يتباع sur mesure، يعني دير métrage، تقيس الصالون تاعك وتكتب، تعيط لنا ولا تجي لينا. قال يا ودي انا عندي في الطول كيما هكا، قال انا عندي 3 مترات وهكا عندي متر ونص، نخدموا لك 3 مترات على متر ونص خوتنا. عندي 9 مترات على 9 مترات على 9 مترات، نخدموا لكم خوتنا، يعني نخدموه sur commande. بالنسبة للطوابل تحب تديهم تحب ما تديهمش ماشي مشكل. Par exemple la table basse وهاد les deux tables de coin ماشي لازم تديهم خوتنا. السعر تاعو خوتنا 5 ملايين و800 للمتر، يعني انت راح تعرف à peu près الصالون تاعك شحال راح يستقام لك. هذا خاوتنا، يعني نتوما وحدكم تكالكوليو le salon تاعكم شحال راح يستقام لكم. نعاود لكم السعر تاع المتر الواحدة هي 5 ملايين و800. وبالنسبة للطابلة تاعو دير 5 ملايين خوتنا. هاي ليكم طابلة وحدها دير 5 ملايين، وبالنسبة les deux tables de coin يديروا 3 ملايين و500. ها ليكم خوتي، حاجة ما شاء الله le salon علاء الدين. نتمنى يكون نال اعجابكم خوتنا، خلونا ارائكم في التعليقات، بارك الله فيكم. نزيدو نروحو نديرو لكم بونوس واحد اخر اللي هي kit تاع table salle à manger. ها ليكم le kit de table salle à manger. واش يجي فيه خوتي؟ يجي فيه un bahut، يجي فيه table salle à manger كيما راكم تشوفوا. ها ليكم حاجة ما شاء الله، حاجة بزاف شابه، بزاف بزاف هايل خوتي. Le kit هذا table تاع six chaises، table salle à manger في ال six chaises كامل bois hêtre، واش راكم تشوفوا كامل c'est du hêtre، حاجة فاخره كيما نقولوا حنايا. هنا فيها قاعدة زجاجيه بال noir، فيه هنا زوج تاع argenterie تاع deux portes كيما نقولوا حنا. L'argenterie راهي فيها هاد le motif راكم تشوفوا فيه تاع البيانو اللي يخرج متناسق مع le motif تاع كيما نقولوا حنا le bahut تاعنا. Le bahut تاعنا اللي فيه 1 متر 85 خاوتي. هاو ليكم بزاف بزاف شباب كبير هايل خاوتي. هاو ليكم هنا فيه شحال من tiroir، فيه 1 2 3 4 tiroirs، وهنا فيه deux portes ouvrantes، وهنا فيه deux portes ouvrantes. شباب ال bahut تاعنا شباب بزاف خاوتي كيما راكم تشوفوا. هاو ليكم ال bahut تاعنا. La table salle à manger كيف كيف ستة كراسي، حاجة ما شاء الله. هاي ليكم la chaise تاعها، هاي ليكم la chaise تاعها قوة بال tenant monteuse لتحتها. هنا tissu في ال antitache، الله يبارك خوتنا، الله يبارك خوتي. هايذا بالنسبة لل pied تاعها، هاو ليكم ال pied تاعها، ال pied تاعها هي اللي ميز هاد la table. هاو ليكم le pied تاعها، هاو ليكم خوتي، حاجة ما شاء الله كما تشوفوا خوتنا، يعني حاجة بزاف solide. ايضا نتمنى يكون نال اعجابكم هاد. هاد le kit تاع la salle à manger خوتنا، عفوا. تقدروا تستفادوا من la table salle à manger وحدها اللي السعر تاعها راهو 13 مليون 800. la table salle à manger هذه السعر تاعها 13 مليون و800. كما انكم تقدروا تستفادوا من le kit bahut اللي يدير 19 مليون و800، 19 مليون 800. واللي يحب يزيد مع la table salle à manger يزيد 13 مليون و 300، 800 عفوا. وخوتي، واش حبيت نقول لكم؟ المساعده، المساعده، المساعده فيها. حنا رانا هنا باش نخدموكم، رانا هنا باش نساعدوكم، ونزيدوا نروحوا نورو لكم حاجة واحدة اخرى ان شاء الله ايضا تنال اعجابكم. يعني راح نوري لكم chambre à coucher مخدومة en bois rouge اللي سميناها هوليوود، سميناها هوليوود خوتنا نظرا لهذا هاد المراية خوتنا اللي راهي ب les lampes اللي تشبه تاع هوليوود. خوتي، كيما راكم تشوفوا، la coiffeuse تاعها، le lit تاعها، la garde-robe تاعها اللي خرجوا كامل تحفة ما شاء الله. كيما راكم تشوفوا، خدمة ما شاء الله في اللون الابيض. La coiffeuse style bureau فيها quatre tiroirs plus un tiroir في الوسط، يعني cinq tiroirs، حاجة ما شاء الله. هنا قاعدة بالخشب كيما راكم تشوفوا. المراية تاعها فيها هاد كيما نقولوا les lampes ولا les spots خوتنا اللي زادوا مدوها جمال، يعني la coiffeuse بزاف بزاف شابه. كيما راكم تشوفوا، فيها هاد le pouf خوتنا، وكامل ب des pieds gazelle، كامل راهي مرفوده ب des pieds gazelle. le lit اللي نخدموه في ال 1 متر 90 sur 1 متر 60، le grand dossier تاعو بزاف شباب، simple. Même la chambre تاعنا elle est simple، trop simple خوتنا. كيما راكم تشوفوا هنا، درنا لكم هاد la banquette خوتنا كيف كيف ب des pieds gazelle، بال capitonné تاعها في l'antitache، و le lit كامل راهو بال capitonné في l'antitache. هاو ليكم la table de nuit كذا ومثلي مرفوده ب des pieds gazelle، حاجة solide، حاجة simple، حاجة شابه، والسعر تاعها بزاف شباب. La garde-robe خاوتنا فيها الطول خاوتنا 2 مترات و23 بالضبط، وهكا فيها 2 متر 35 خاوتنا. يعني la chambre même الناس اللي عندهم الضيق راح تجيهم بزاف بزاف هايلة خاوتي. ايضا بالنسبة للسعر تاع هاد la chambre 14 مليون و800، 14 مليون 800، مع النقل والتركيب الكامل الولايات. خاوتي، انا نقول لكم اي حاجة عجبتكم اتصلوا بينا، اي حاجة عجبتكم اتصلوا بينا، رانا هنا نجيبوه لكم حتى للدار. La chambre هذه مع النقل والتركيب الكامل الولايات، وين ما تكونوا نجيبوها لكم ب 14 مليون 800. اللي يتصل راح نديروا le prix ما شاء الله. هايذا خاوتنا، نظن وصلنا الى نهاية هذا البث المباشر. راح نعاود نذكركم ب les articles اللي درناهم لكم. يعني اليوم شفتوا قسمة مبليو داركم كامل، شفنا صالون، شفنا table salle à manger، شفنا bahut، argenterie وال chambre à coucher، يعني شفنا كلش. هذا خوتي المحتوى تاعنا اللي كان هو le salon diamant اللي السعر تاعو كان 17 مليون و 800. جبنا لكم في plusieurs couleurs. هاو ليكم خاوتنا les couleurs. شوفوا الباج الله يبارك، شوفوا الله يبارك هاد le bleu اللي مكاسي بال gris، حاجة ما شاء الله. وهاو ليكم ال marron تاعو. ايضا شفنا مع بعض le salon marocain، نتمنى يكون نال اعجابكم. شفنا un kit de salle à manger خوتي اللي يحتوي على un bahut و une argenterie كيما راكم تشوفوا، plus table salle à manger. تقدروا تدوا la table salle à manger، السعر تاعها 12 مليون و 800، le bahut مع l'argenterie 19 مليون 800 خاوتنا. وشفنا مع بعض ايضا la chambre هوليوود اللي خرجت تحفة ما شاء الله. هاي ليكم خوتي la chambre تاعنا، نتمنى تكون نالت اعجابكم. مش بقى نقول لكم في الاخير بارك الله فيكم على حسن المتابعة وعلى حسن الاصغاء. نتلاقاو في فيديو واحد اخر خوتنا، ونتلاقاو في بث مباشر واحد اخر. بارطاجيو هذا ال live، خليوه يوصل للعالمية خوتنا، واي حاجة اتصلوا بنا، رانا هنا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. كان معكم الاخ عبد الرزاق ويحييكم من مدينة القليعه، بالتحديد محل اثاث ثقه، ال showroom رقم 3، وسلام.